السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله باذن الله تحت طلب واحد العدد ديال المتتبعات ديالي طلبوا مني شباكيه وباذن الله نوجدها لكم. نتمنى ان شاء الله باذن الله تنال اعجابكم. وقبل ما نبدا الفيديو فضلا منكم وليس امرا ما تنسوش دائما تدعمونا بلايك والاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. البنات ندوزو المقادير. البنات بالنسبه للمقادير كي قلت لكم عندي هنايا كيلو ديال الفورس يكون رطب مزيان ومغربل بالطبع. عندي هنايا 250 غرام ديال الجنجلان ما يعادل بجوج كيسان عامرين، يعني قياس هاد الكيسان هادو. عندي بالطبع انه محمر وطحنته مزيان حتى ولا بحال الشكل ديال بخاليني، يعني خصو يتحمر بزاف، يعني يتحمر مزيان باش يعطي المذاق ديالو، وفي نفس الوقت انكم طحنوه مزيان. البنات اللي بغات دير كاس ديال اللوز وكاس ديال الجنجلان تيجي حتى هو المذاق ديالو غزال، غير هو اللوز لا كثرتوه تيقصح شويه لاباط ديال الشباكيه. عندنا هنايا كاس الا ربع ديال الزبده، وبالنسبه للزبده البنات خصها اللون ديالها شويه يتغلق، يعني تحيت منها ديك الحليب واللي فيها مزيان خليتها تسخن، يعني غلات وعاودات. عندي هنايا كاس من الزيت. بالنسبه للزيت البنات اللي بغات دير الزيت الروميه ديرها، اللي بغات تخلط، اللي بغات دير البلديه انا دايره هنايا غير روميه ما دايرش البلديه. يعني بالنسبه للزيت البنات اللي بغات دير البلديه ديرها، اللي بغات تخلط ماشي ما كاين مانع. بالنسبه للبنات عندي هنايا ربع كاس من الخل، لحقاش الا درتو نص كاس البنات تتفتى بزاف وفي القلي تتبقى تهرس. عندنا البنات هنايا كاس من الزهر، يعني الزهر البلدي من الاحسن باش يعطي المذاق. مبغيتش نهزو باش لحقاش عندي عامر بزاف باش ما ها نتوما تشوفوا باش ما يتهرقش. هو كاس هانتوما شوفوا اللون ديالو كي داير، الزهر البلدي كاس كامل. بالنسبه ليا هنايا هاد شويه د الماء باش يمكن لي نكمل العجين، تقريبا نص كاس ما كاملش. عندي معلقه كبيره ديال النافع البلدي، معلقه كبيره، ولكن النافع خصو كذلك يكون منقي مزيان ويكون مغربل. يعني شوفوا كيفاش رطب، عندكم ديروه ما مغربلش البنات، هذه يخسر لكم لاباط ملي تكونوا تصوبوها. البنات بالنسبه لي انا القرفه ما تتعجبنيش في الشباكيه، تندير فيها غير واحد الراس المعلقه او لا تقل من هادشي ممكن ندير. بالنسبه لكم نتوما انا بالنسبه ليا ما تتعجبنيش الشباكيه بالقرفه، تندير فيها غير واحد شويه. عندي البنات شويه د الملحه ضروري، الملحه هانتوما تشوفوا لابد خص الملحه تكون في الشباكيه ضروري باش العسل الحلاوه ديال العسل تتبان فيها. بالنسبه للمسكه الحره البنات انا عندي هنايا راني طحناها في شويه ديال الطحين على هذا الشكل، يعني ولات رطبه بزايد. يعني المسكه الحره البلديه عندي واحد شويه. عندي هنايا خماره وحده، عندي قليل من الخميره ديال الخبز، واللي بغات تحذفها البنات وكانت تعطل في الخدمه ديال الشباكيه يديها كانت ثقيله ممكن تحذفها، راه غير الخماره تجي بها مجعبه تجي زوينه. بالنسبه عندي اصفر بيضه كامله، يعني ما ديروش البيض تيدير الرغوه وتيدير الكشكوشه في ملي تكوني تقليها. وبالنسبه للصفر ديال البيضه الدور ديالها انها تتعلك لاباط ديال الشباكيه ديالنا. عندي هنايا الزعفران شعره، اللي ما عندهاش ممكن دير شويه ديال الزعفران العادي او لا دير ديك الضامه ديال الزعفران حتى هي ماشي مشكل. بالنسبه للطريقه ديال التحضير البنات ديالي تندير المسائل الاولى اللي هي الجنجلان مزيان، تنزيد عليها النافع، تنزيد كذلك شويه د القرفه. انا ما تنبغيش القرفه بزاف البنات، ما درتش القرفه كامله، درت غير شويه. غندير الملحه ضروره البنات، الملحه هي اللي تعطي التوازن ديال الحلاوه ديال الشباكيه. بالنسبه من الاحسن المسكه نديروها دابا مع لاباط ديالنا. هذه انا غير وريتها لكم الشباكيه البلديه.
البنات بالنسبه ليا دابا انا غندير هنايا خليني تنرملها بزاف بعد الاولى الساعه الاولى. غندير الزبده، غندير الزيت، تنرمل العناصر كلها مزيان حتى تتبقى كلها ملسه. هاد الكويرات ديال العجين اللي عندي هنا مخلط مع الجنجلان والنافع ويعني خصها كلها تبقى يعني حتى نطلقها مزيان بهذا الشكل. ومن الاحسن البنات اللي بغات تغربلها بالغربال كان احسن. انا براسي غادي نغربلها دابا يعني باش ما يبقاوليش ديك التكويرات ديال الجنجلان فيها. لا بدا خصكم تخلطوها مزيان وتدلكوها بيديكم مزيان بهذا الشكل. الزعفران مازال ما درتو، هو والزهر والخميره والبيضه مازال ما درتهم حتى نغربل هادشي كله. ندوزو في شي غربال عندي رقيق باش ما يعذبنيش وفي لاباط ما تبقى لي حتى شي حاجه مكوره البنات. يعني بالنسبه لهاد الجنجل اللي عندي مكور هنايا ما يبقاش كاع، خصني لابد يعني طحين ينسجم مع الجنجلان. البنات باش ما تعذبناش ضروري ندوزها بهذا الشكل باش حتى حاجه ما تبقى لي فيها. يعني واخا ندلكها بيدي ماشي بحال اللي ندوزها هكا. شوفوا الطريقه، هو شوفوا الجنجله كي تيخرج ما تبقى حتى شي حاجه مكوره. كاين اللي تيبيتها يعني ما تيديرش هاد العمليه اللي درت دابا انا، تيبيتها ليله كامله للغدا ليه عاد تيجمعها بالزهر وبالخل وبالبيضه وعاد يمكن له يخدم بها. بالنسبه ليا انا تنخدمها مباشره، ولكن ضروري تيخصني ندوزها هكا في هذا الغربال. يعني الغربال اللي كان عندكم مزيان، غير انا عندي هذا اللي عندي صافي دبانيت به. هانتوما شوفوا البنات يعني بالنسبه شوف كي تخرج العجينه تساعدكم ما تبقى حتى شي حاجه مكوره. يعني واخا تلكي بيديك تتلكي لا بدا تبقى شي حاجه مكوره. من الاحسن كلشي يدوز في الغربال. من بعد ما ندوزها في الغربال عاد يمكن لي نعجن. بقاو معايا على ما نكمل. البنات كي شفتوا من بعد ما غربلتها مزيان حيت منها تكون شي حبه ديال الجنجله مازاله ولا شي حاجه، يعني بهذا الشكل صبحات لك لينه. ها نتوما شوفوا البنات صبحات لينه. ها نتوما دابا غادي نزيد الخماره وغادي ندير شويه الخميره نعجون هذا الخبز، وغادي ندير بيضه هي الصفر، وغادي نجيب الزعفران الحر اللي قلت لكم البنات، غادي نزيد عليه الزهر والخل والماء. غندفيهم غير واحد شويه البنات باش غادي نعجن. غندفيهم واحد شويه باش يطلق لي نيت الزعفران، يطلق لي اللون ونجي باش نعجن. البنات من بعد ما سخنت الزهر والخل وشويه الماء القياس اللي عطيتكم مع الزعفران الحر نعجن به مباشره. نصفيها شويه بالنسبه للزعفران البنات كاين اللي ما كاينش زعفران شعره ممكن ديروا الزعفران ديال عادي اولا ديروا ديك الضامه ديال الزعفران حتى هي راه تدير اللون. انا كاع ما دايره اللون يعني ما جايش اللون بزاف لحقاش البلدي ما فيهش اللون بزاف. ما تيخصهاش تكون جاريه العجينه البنات، خاصها تربى قاصحه
البنات من بعد ما عجنتها كي تتشوفوا راها قاصحه. غنقطعها ليبول ونخليها تترتاح بلا ما تدلكوها البنات، تعذبوا عاد معاها بالدليك. كل ما ارتاحت كل ما احسن. من بعد ما حبلتهم على هذا الشكل هي باش يرتاحوا واحد شويه. انا اللي تعذبني هذه ولكن ماشي مشكل. البنات من بعد ما طلقتها هو على حساب السمك، كل واحد كي تيبغي الرق الرق تيبقى اختياري ديالكم البنات. كاين اللي تيبغيها رقيقه بزاف بحال هكا، كاين اللي تيبغيها شويه غلظ من هذا السمك هذا. بالنسبه للطابع كل واحد باش يبغي يطبعها. كاين هادو بالنسبه لي انا ما تنطبعهاش بالطابع. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. تنهز البنات الشريط الاول تنحطو على الشريط الثالث، والشريط الثالث تنحطو على الخامس، وتنجمع الثاني والرابع تنزيرهم شويه ونجمع الاطراف وتنقلبها ونزير الجناب باش ما يتحلوش. انا نعاود لكم البنات نفس العمليه. تنهز الشريط الاول تنحطو على الثالث، والثالث تنحطو على الخامس، تنجمع الثاني والرابع تنزيرهم مزيان ونجمع الاطراف بجوج ونقلبها وتنزير الجنيبات باش ما يتحلوش. بالنسبه لديك الودينات اللي بغى يخليهم يبغى يقطعهم منهم شويه ماشي مشكل. نفس العمليه البنات تنستمر فيها. ها انتم تنهز الشريط الاول على الثالث، والثالث تنهزو ونحطو على الخامس، وتنهز الثاني والرابع تنزيرهم شويه ونجمع الاطراف بجوج ونقلبها ونزير الجناب. هانتوما البنات نفس العمليه باش تعلموا لها. الشريط الاول على الشريط الثالث، والشريط الثالث على الشريط الخامس، تنجمع الشريط الثاني والثالث تنزيرهم شويه ونجمع الاطراف بجوج.
البنات من بعد ما كملت، يلا بقات لي الطريفه نكملها دابا. غادي نخليها تنشف واحد شويه ونبدا نقلي. بقاو معايا حتى نكمل نقلي ونعسلها. البنات من بعد ما سخنات ليا الزيت مزيان، غندير الشباكيه، وحاولوا ما امكن البنات ما تقيسوش فيها حتى طيب، ونقصوا شويه من العافيه ما تكونش مجهده راني ناقصه. العسل البنات ها هي، من الاحسن عندك وتسخنوها، خليوها بارده. الشباكيه ملي تكون سخونه راها تسخنها. البنات تنديرها على العسل كيقول لكم بارده، باش ما تهرس لكمش. خويو عليها العسل من الفوق البنات، حاولوا ما امكن لحق الساعه الاولى تتعذب شويه باش ما تهرش الشاي. البنات ها انا كملت القلي، انا تنبغيها محمره هكا. بالنسبه للون اللي بغا يديرها مفتوحه على هذا اللون يديرها، انا تعجبني هكا محمره، وراها تجي فتيه وغزاله. شوف راها فتيه. نتمنى الشباكيه ديالي تعجبكم، راه فتيه ومجعبه. البنات من بعد ما قليت الشباكيه وعسلتها، ها النتيجه اللي حصلت عليها. راه العدد ماشي هو اللي خرج لي، راه خرج لنا 3 كيلو، انا هنايا راه قياس 2 كيلو. نتمنى ان شاء الله باذن الله الشباكيه ديالي تنال اعجابكم، وتكتبوا لي كومونتير تجاوبوني واش عجبتكم ولا لا. ونتمنى ان شاء الله باذن الله نتلاقاو في وصفه واحده اخرى، وتحياتي للجميع. خليك في دارك، تحمي بلادك وناسك، وتحمي حتى راسك. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.